ورجلي اول نفر، يعني دقوا الباب بعدين ساعة ب6، قال عندنا تحقيق وياكم. حسن قال له ليش؟ تحقيق ايش؟ قال له عندنا تحقيق بحظي بشواربي تحقيق عندنا. طلع عيالك هم ويانا. طلعنا، اخذونا ليلتين يومين، اخذونا بالسجن مال المركز مال هنا، صاير المجلس الاعلى. يابا هدوم نريد شيء، نريد رجال. قال ماكو، هذا بعد مو بيتكم، بيت صدام. عدل بدل، قال ماكو. ما خلونا كل شيء نجيب، خلونا ليلة ويومين. خلونا وين؟ بهذا المركز مال هنا مال بدره، مجلس الاعلى. ودونا بعدين للقريه، قلعه اكو يم العقر هناك. من الصبح طلعونا، تيهونا بالطريق، وين طريق المهران سفرونا، ما حد ما يندر وين نروح. واحد من عندنا قال الله يرحم موتاكم ويرحمها، قال يابا شكو بعرور مال الصخور، امشوا على البعرور، الطريق مو زين، كل الارغام مال زمان حسن بكر وهذا الشيء. مشينا على الطريق، يعني وين ماكو بعرور، الماي يعني كله دود وكذا، يشربوا شيء، جابوا الناس شيء، ماتوا، الغام طاقت عليهم.